صباح الخير اخوان. صباح النور عمي نوري. صباح النور عمو. هلا بيك. هلا اخويا. حميد ابني، خو تعاركت انت همينه ويا مرتك ونمت هنا؟ لا عمو يا عركة. ايش ما ادريني، اشوف الفترة هاي سالفة الطلاق صارت موضة عندنا، كل واحد يريد يطلق مرته، قلت بلكي انت همينه تريد تطلق. لا غاتي، الله لا يقدر. تعرف ضحيت بروحي على مود اتزوج زينة، ماكو لا طلاق لا شي. اي والله عمي نوري، اني هم اذا هسه لقيت وحده وتزوجتها ما طلقها ابد. لا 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 لا، لك سلوقي، احنا تورطنا وتزوجنا، انت ليش تتورط؟ مرحبا تاكسي الامان واخواني السواق الغوالي. اوه واخيرا جا سنان. مو عساس انت كنت ما ترجع هنا مرة لوخ؟ ايش صار؟ شنو غيرت رايك؟ اي عمي، اني فكرت وقلت خلي اروح اشوف المكتب، هسه هذول كل شيء ما يدبرون بدوني، وقلبي على الشغل والله، لذلك اني جيت. اي بس انت من طلعت احنا جبنا سايق جديد بمكانك، هسه ماكو احد غريب، نحكي بيناتنا. عيني سنان، يلا قوم الله وياك، يلا عيني. تتشاقى مو عمي نوري؟ يلا يلا شو اطلع روح، يلا يلا. غاتي شوف اقول لك شيء، احنا سواق تكاسي فقراء ومساكين، انت ما عندك شغل ويانا، ليش قاعد هنا؟ حميد؟ استاذ محمد؟ والله سنان السائق الجديد بعد شوية راح يجي، خلي ليه يشوفك احسن. علي كمال؟ اخويا ويفتهم بالشاي كلش زين. يلا شوف يلا. ترن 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 ترن. تعال لك، تعال تعال. كنت اعرف قاعد تشاقون وياي. سنان شلون هالصورة حلوة؟ يا صورة حج نعمان؟ هاي اللي ورايا. شنو؟ صورة منو علق هاي هنا؟ ايش جابها هنا؟ اي انا علقتها. عمو ما تقلش بيك الخاطر الله، صدق كذب لهالمستوى، منطق كم فلس ومسوي لك مثل القرد، شنو السالفة؟ حج نعمان عيب عليك ترى، انت بعمر ابويا ما يلوق لك هاي الحركات ترى. وانت يلوق لك دلالة النساوين مو؟ هوب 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 هوب، لا تتجاوز حدودك حج نعمان، اكو سوء فهم، اني مو دلال مال نسوان. لا دلال نساوين ومدهن همين، هاي ايش كم مرة يكون شوك؟ عمي نوري احكي لك شيل هذا الحج النعمان، ترى راح ارتكب جريمة بحقه. تمام تمام اهدئوا، تمام تمام. سنان اخويا هالمرة شلون كان الشغل؟ لقيت واحدة نظيفة لو لا؟ لك اثول علاوي، تعال هنا تعال. اثول. سنان رجع لحالته مرت اللخ.